ايه اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس طيبة. عودناكم بهذا المحل ديما رانا عنده، وشن هي يده طيبة ومبروك، ربي يحفظكم ان شاء الله. الناس اللي تحوس على الميكانيك، تحوس تمشي تقضي صوالح، مرحبا بكم. والناس اللي تحوس على السبيقه ولا zéro touche ولا الضرب العمدي ما كانش، هذا الفيديو راه خاطيكم، هذا راه موجه اللي حاب يركب يقضي صوالحه، اللي حوس على اتوس يقضي صوالحه كاين هذا. ولا اللي حوس على وحده زعما السبيقه ما فيهاش وفيها قال باب، يحوس على كلمة باب فيها باب سبيقه ولا pare-chocs ولا، فهمتني؟ هذا الفيديو خاطئ. هذه راهي لاتوس بالغاز، قرعه الغاز. السبيقه فيها ثاني خيرات ربي الله يبارك. المهم راها السبيقه زينة ثاني، سبيقه عمرها ما طيحت en panne. بالنسبة لي انا نشتري سبيقه خويا، انا ال matériel اللي تلقاوه عندي نشتري فيه السبيقه. حاجة اللي ما فيها السبيقه ما كل ما لقيت ريحه ال mastic، ريحه ال mastic هذيك ما ال mastic surtout عاد مطرطق هذاك راه نعمه كاع. المهم هذه راه فيها ال peinture، ربي يحفظكم ان شاء الله هي ناس طيبة. السبيغه فيها كاع على برا. الضرب العمدي واش نقول لكم، قد ما نقول لكم ما فيهاش فيه. حاجة الميكانيك والموتور واللباطه وال suspension والزقايق، صلاة النبي راها لاتوت GLS. كيما هنا الجدالات كيما راك تشوف فيها عزيزي المشاهد، ها كيما راك تشوف فيها تقالقها زينين الداخل، هاي اللي هي شتا. واش نقول لكم، الموتور تاعها من نوع الرفيع زين، اتوس هونداي، numéro 19 بال garantie. لاباس لاباس لا بها. شغل مازالها الدحرج وقت، هاي مازالها وقت تمشي وقت. هذه الصبيغه فيها voilà، ال suspension زينة. واش نقول لكم، والله ما لقيت ما نعبر عليها، ما لقيت ما نقول. السعر تاعها واش نقول لكم، نقول لكم سعر رمزية. هذا السعر احنا شاريها غالية ونبيعوها بسومه ثانية موافقة ان شاء الله. البويبات يتسكروا، البويبات يتسكروا، يا تطفي الحية دي فيها البيبان يتسكروا يتفتحوا، مقبولة الشكل. اللي حاب يزيد يسبق يسبق، اللي حاب يمشي بها يقضي بها صوالح وكيما هاك وكاع. السومه والله ما سومونا فيها، للسعر اللي جبناها هذه باذن الله الرحمن الرحيم. قدوة صباح تلقاوها عندنا، ومرحبا بكم. رانا في عين وسارة ولاية الجلفه، وفيها ال facilité كيما موالفين ومعود لكم على ال facilité. هاي هاي نوضع الشعرة، مفاتيح double، الماله تفتح تسكر، قرعه الغاز، هاي خريده تاع واحد زوالي. هذا راهي عندنا في عين وسارة، عيطوا عليها. سومه ما سموناش، نديرو لكم سومه من عندنا ما نديروهاش، ما نقدروش حنا نديرو سومه. اصبر شوف، هي ما تعيط لي، اصبروها العزوج تعيط. اهلا وجه الخير. ايه واجدي العشاء راني جاي. ايه يا ربي يحفظها ان شاء الله. يا تر ما كاش قد المهم، صح صح ابو مهمتي صح. يا ترى طبع لي العيال يا جماعة، والله ما خلف اللي عنده مهمته شد فيها، واللي متوفيه ربي يرحمها وربي يحفظ كاع المهمات. هاي المهمة راك شفتو في عيطات قالت لك يا ودي العشاء وبشر واحد عشاء، يا ربي يحفظها ان شاء الله، يا ربي يحفظها. يا اللي عنده مهمة راه عنده جنة. المهم يا جماعة الخير، هذا اللي عندنا ومرحبا بكم. السومه واش نقول لكم، والله ما لقيت ما نقول، حشمت بها نقول لكم سومتها على بالك. اي المهم هذه عيطونا في التليفون، وكي نقولها لكم في التليفون سومتها ندوس معاكم في التليفون خير من تقولوا لي في التعليق، خير من نقول لكم. ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.